أحسنت. اللهم زد فزد، اللهم زد فزد. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء في مقعد صدق عند مليك بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. يا بادك يا بادك، سبحان الله سبحان الله. خلق الإنسان علمه البيان والسماء بسم الله الرحمن الرحيم علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ألا تطغوا في الميزان
ألا تطغوا في الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان والسماء والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان لا إله
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن خلق الإنسان علمه البيان ألا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان والسماء والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما رب المشرقين ورب المغربين
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها كل من عليها فان كل من عليها فان كل من عليها ويبقى وجه ربك ويبقى وجه ربك ويبقى وجه ربك ذو الجلال فبأي آلاء ربكما تكذبان لا الله أكبر
ولله